تشوف synchronisé. بركو. لا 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 لا، كنت نشوف ال retour كي البغلي، نشوف ال retour. يا الروم يا الروم. شوف راه معنا حقه اليوم، واليوم السبت ماشي الجمعة، على بالي désolé، هي اليوم الجمعة بصح فيديو تحط بالسبت. دوك في ال intro نفهمكم علاش، على حسب شحال فيها من seconde نفهمكم كيفاش. في المونتاج تفرا ان شاء الله، parce que هاد الايامات راني مشغول. intro. هي تسمى هاد الايامات راني préparer في عفايس وراني مشغول بزاف، ومن بين هاد العفايس كاين كليب راني préparer فيه، كاين موسيقى راني نخدم عليها، كاين des vidéos راني préparer فيهم، وكاين عفايس في حياتي الشخصية راني مشغول فيهم بزاف. على بها مانيش نبوستي فيديو كيما موالف وكيما العادة، تسمى بزاف بزاف بزاف. لحقني message سبحان الله. المهم نبداو. معليش شوف شوف، قال لك I miss the old لامين. شوف réaction على فلان Nike Air، و réaction على ديمن GTA San Andreas. عندك لي فيديو باش تهمش انا. old لامين، يعرفوا لامين تاع سو افي وكريستال روش البودكاست. نرجع نوري لهم تاع كريستال روش. من la partie تاع سامي. على بالك وتمس شعره من راسه. Can I go to the toilet؟ أستاذ هل أستطيع الذهاب إلى المرحاض؟ بتزيريا كيفاش؟ كواش معايا ما نضحكش. جيب لك يا. لا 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 لا، شابة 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 شابة. جازيك مزيان مزيان. شاد ال qualité هذه؟ c'est quoi cette qualité de merde؟ عندي مرسوم رسمها. ما بالي ما رسمهاش qualité مرنكا 144 p. قال لك كي توصي ماك تنوضك على 8 تاع الصباح هي direct، نوضوا 8 نوضوا 6. باين عليك هضرات يا خو بلي مين مسروقه. باينة ليك what the fuck داروا alien هذاك alien. كيديروا كليب ديدين وعادل ويوبي وفوبيا. There is one imposter among us. وماشي ديدين. code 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 is code code is code. عبد الله صار والله شغل it's amazing. When I popped out, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He's from the north, he's from the Ghana. علاش يعني؟ Why do you have to do me like that? شعرك ارطب على شعرك. لا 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 خويا العزيز، selfie stick للوجه. لا لا شي هكذا. شفيت له commentaire هذاك طفله قالت لي شعرك ارطب على شعري. علاه بيلي. لا لا تمنعنيش البيلي احشم. لا لا يعني ما كان لا ميم لا والو خو، عاودت الباك. ها normal العام الجاي ان شاء الله خو، هاد العام داوه ب9 دوك نعطيك عفسه. كيش تعاود الباك كي داوه ب9؟ علاش؟ مزية ما ديتوش انا نقول لك علاه. bon اللي داوه مبروك عليهم قداو. باش ما تخرجش. Est-ce que في بالك باك ب9 المعدل معترف به عالميا؟ لا لا ما هنا ب 16 ماشي معترف. لا لا معترف. تتلاقى طفل en couple مع طفله 6 شهور حبس لاكس. خطأ. couple مع طفله 6 شهور حبس خطأ، زعما ال ex علاش يتشطح. اذا تلاقاو طفل en couple مع الطفلة 6 شهور حبس، زعما القانون هذاك شايف. وال ex يتشطح زعما oui، زعما ال ex ما شفتو لي en couple non تشطح كي دخل الطفل للحبس 6 شهور. لا حتى معنا لقيا صاحبي كيحفف بال zéro ويجوز قدام. ناطح هاي الضربة. انا مانيش كيش كي لا ما يقولش ça fait plaisir في فيديو. انا متابعين impossible وقتاش ما نقولش ça fait plaisir. شكون ال admin ما قدرتش نبوستي؟ وهذا وشنو هذا commentaire مثلا؟ معناتها ما ابروفاش les publics. Stop. هذه حقره هذه. عندي قولي. عندي تصاور اكثر. بكري لامين بكري كيما صبحت توحش لامين ولا مين دوكا يعني واسمه les groupes ناس عبدلي. لا من بكري 100 abonnés، لا من دوكا 100. دوك جماعة كاع طيح old school، هذيك واحد ما يقدر يطيح old school à part اللي يعرفوا سو افي و à part اللي يعرفوا 10 حقائق غريبة ومدهشه، هذوك هما ال OGs تاع الصح في la chaîne ديالي. والله غدرت على 10 حقائق يا 30 K يا جدك، كي كان عندي 200 abonnés برك 30 K. crewmate impostor. ال problème ال réaction تاعو هكا كي يكون impostor، على بها كي يكون قدامي ما يربح jamais. كي كنا عند سامي زيد قدامك لا يمكنك ان تكون جاد وكوميدي في نفس الوقت. لمين بأدهشني. ما غسي. لمين اليوم راهم ضاعك ضغط. السلام عليكم خاوتي، اليوم sujet sérieux. لمين بأدهشني مليحة. لمين you remember، ما تخافش وليدي، شوف الفوق كاين جاوش. درتها فيديو انستا صاحي. اني flou هكذا ولي flou، تقدرش نزودي. نفس الشيء، انتم فقط تحبون الاجانب. هذه مرة يبان كيبان لا احد. انا كي ندير memes ونحطو في ال groupe نهار الخميس ولا من في الفيديو يقول لهم اليوم الاربعاء. نعم اليوم السلام عليكم خاوتي، اليوم الاربعاء. اليوم قاعد تجوزوا ان شاء الله، رانا السبت يعني الجمعة العشية رانا في الليل. تحول من قناة لقناه، من بعد تطيح في الاذان وتقول لك ما احترم دينك وما تحولش وتستناه كي يخلص، من بعد تحول وتطيح في اذان واحد اخر. يعني صراحة صارف تخرج من تونس طيب الجزائر، طيب الجزائر طيب المروكي، تشري ايفون جديد وتصيب واحد رافد مراية صعب les iPhone وين يلقى مراية يكروشي mirror. عندي ايفون cats in Italy، مقطوطه في الطليان. البارح وصلتني 100 invitation في ساعة، كنت تشوفي انا البارح وصلتني 200 كامل ولاد، البارح بعثت لي واحدة invitation كامل حنا نهضروا. هذاك انا نازليني اختي نسقسيك هنا يديروا corner. شفت اسمع، شفت عند اخرى شابه عليها على اختي بلاصتك في الكوزينة، قسمه بلاصتك في الدكة. لا don't do محرز like this. لا والله c'est un grand joueur. لا moment تنوض مرقد ما تلقاش حقك تاع حاجة. emergency meeting. ça va mon gars يعني imposteur صاحبي، جاتني imposteur. هادو كاع تسمعني با تسدو عرفتي عليها هذيك. شوف هو دارنا شوية cringe، قال لك touch emergency meeting. هو يكراشي في روحه. هو ولا تلعب معاه Among Us كره حياتي 20 secondes. لازم نديرو معاه هذاك، لازم نديرو معاه emergency meeting خطره ونقولوا له كي يبدا ال partie نقولوا له عبزها عبزها عبزها. واش دابا كان واش جماعة pourtant راني درت الفيديو ما بالاربعاء ما بالثلاثاء ما بالخميس، هاي الجمعة العشية. لا لازم تحشموا شوية، معليش تحشموا بزاف. bon عندي بيلي ايليش يعني باينة، عندي ثانيك بيلي ايليش. bon واش عندي تصاور ثاني؟ بيلي ايليش. يا اخو بوكس رميهم تاع التصويره شفناهم قبل تاعك صغير هذاك تموت بالضحك. شنو هادي؟ هذا دير j'aime sinon راك تعرف معزة الرعب اك نص كادر نتاعكم. على بالي مثل تاعت كاع. Enfin عندي تانيك ميلاني مارتينز ما كنقول بيلي ايليش. هاي just 10 دقائق. monétisation دراهم اليوتيوب. دير j'aime هادي première حلقة راهم مع بنادم ماشي وحدي في 4 saisons يا جدك première fois يجي personnage جديد. ايوا كانت في الحلقة الاولى تاع كنا نديروها كيف كيف ما بدرناش كيف كيف بيا تعرف كيف. اسمع خلاص arrêtez automatiquement. معليش مازال عندنا la voix. لا كمل. هي وصلت تاع الغنية هاك. الغنية be like هيا ما تونجستري عاود ولا تونجستري. مش بيها كاميرا تاعك والي. جلست 10 دقائق حبست. 11 دقيقة ولا بالك داير لها 12 دقيقة تحبس. بالك داير لها طيب automatiquement هكذايا. غنية راح نديرو غنية انا وقوم بعد ما اشرح بيا لا عارف نتغدوها صباح هكايا تلقاها تحطت. نرجع ابونتوان نتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله. OK احبسي.